يحرق حريشك، يحرق حريشك. حبيبي بدي اقول لك شغله هيك سمعانتها عنك مو منيحة. خير ان شاء الله، شو سمعانه؟ رفقاتي قالوا لي انه ناشرين لك صوره على الفيسبوك انه انت بتحكي مع البنت بتضحك عليها وبتجيب لها iPhone. وانت كمان جدبه هبيله، يعني شو ما قالوا لك رفقاتك بتصدقي؟ بعدين ليكي ها ما صار شيء ابدا، الموبايل هون، هاتي. لا شو هاتي الموبايل، بدي اياه، بعدين ما بدك كل هالقد. ايوه هيك بدي اياكي، مثل ما قالوا لك رفقاتك بالضبط، انا هيك وبرجع بقول لك اياها، ما عجبك هاتي الموبايل. عصومي شو بك؟ لا تزعل، عم بمزح معك. ها هيك بدي اياكي، يقبرني جمالك انا. يلا روح عمري على الشغل. خربتني انا شو جدبة، شو بدي انا بهذا الحكي والجدبة هي كلها؟ ينقبر، مهم عندي iPhone. ولك ان شاء الله بتقبري قلبي، لك مو تكرم عينك، ان العيون التي في طرفها حور قتلننا ثم لم يحيينا قتلانا. اعتبريه صار عندك. bye bye حبيبي. وهي سارة محل الجوالات حفظ. شو يا؟ وحدة جديدة على الخط؟ لك شو وحدة جديدة؟ لك أنا بتعرفني ما بهدي على غصن، من طيرة لطيرة، ويا طيرة طيري يا حمامة. بس هي فلجان صوصحان، وقالت لي حلم حياتي يكون عندي iPhone، قلت لها من عينتين. يا زلمة والله أنت أمرك غريب، منين عم تجيب كل هالآيفونات؟ لك ما بدها القصة يعني، بيع شوي من صيغة مرتي، باخذ لي سلفي على الراتب، بدبر حالي. هلا مرتك مو أولى بكل هالآيفونات؟ تجيب لها iPhone يفرح لها قلبها، والله بتشوفها منك قد الدنيا. لك غشيم، من وقت ما عرفتك وانت غشيم ورح تضل غشيم. مرتي طال عمرك. شي تقيلة ال iPhone ها؟ اهلين حبيبي. اهلين يا روحي، شو هالفرحة اللي على برمية هي يعني؟ لا تكوني حامل وماني دريان؟ لك لا، بس اليوم اجتني هدية بتطير العقل. يا عيني ويا سلام، ان شاء الله دائما هيك بيجيكي هدايا وبتضلي مبسوطة ومروقة وبتفكي عني اسئلة سين وجيم. طيب ما بدك تعرف شو هي؟ لا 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 ما بدي اعرف، بس هيك ضلي مبسوطة انت حبيبتي. يعني بصراحة أنا كتير مبسوطة بال iPhone اللي إجاني هدية، لك حفوت جيبه من جوا مشان فرجيك إياه ونتصور سيلفي. إيه؟ iPhone؟ العمى، معناتها في غيري بيشتغلوا هي الشغلة كمان. لك سلاف؟ سلاف؟